السلام عليكم. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن افضل 5 تمارين لتقويه عضلات الحوض. هو مبدئيا لازم افهم ان عضلات الحوض او ان التمارين اللي بتقوي عضلات الحوض ليها فايده كبيره جدا بالنسبه للستات وللرجاله. بالنسبه للستات انها بتساعد لي خاصه الناس بعد الحمل مثلا، بتساعد لو في تبول لا ارادي اثناء العطس او تبول لا ارادي بشكل عام، او انك عاوز تدخل الحمام باستمرار وبدون داعي، او لا قدر الله تسرب للبراز. دي بالنسبه للستات. بالنسبه للرجاله ممكن برضو من نفس الاسباب زي التبول اللا ارادي خاصه بعد العمليات، زي ازاله البروستاتا مثلا اللي بتكون عند كتير من الناس كبار السن، فهي مفيده بالنسبه للرجاله وبالنسبه للستات. بالاضافه ان ليها دور مهم جدا في زياده القدره الجنسيه عند الرجاله. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن ال5 تمارين دول. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. مبدئيا تمارين البلفيك فلور ممكن تعملها في اي مكان، ولكن يستحسن تعملها على الارض. طيب الارض صلبه ومش قادر اتحكم فيها كويس، ممكن تعملها على السرير، ممكن تعملها في اي مكان ترتاح فيه. اول نقطه. تاني حاجه لازم اخد بالي ان هي ما فيهاش حركه كفايه او ما فيهاش حركه كبيره، انت بتتحرك في رينج صغير جدا. حتى لما تبدا تشوف التمرين هتلاقي يا اما ايزومتريك كونتراكشن اللي هو انقباض للعضله بدون حركه، كنا اتكلمنا عنه قبل كده في تمارين الرقبه، ولكن لازم اخد بالي قوي ان مش هتبقى حركه كبيره، مش حركه تشوفها بعينيك قوي، مجرد سنتي او 2 او 3 سنتي، حاجه بسيطه جدا هتشوفها. هنبدا بالتمرين الاول. البلفيك تلت هو عباره على انك بتنام على ظهرك بالشكل اللي انت شايفه ده، ولازم اخد بالي ان وانا بلف حوضي لورا ان العضلات الاماميه بتاعتي ما تكونش شغاله. احط ايدي عليها كده على العضلات الاماميه واحسها. لو حسيت ان العضلات الاماميه الرجل شغاله يبقى في مشكله. طيب انا اعرف انها مش شغاله، طيب الف ازاي؟ تخيل ان في ايد محطوطه ورا ظهرك وانت بتحاول بظهرك تضغط عليها، فانت بتحاول تعمل فلاتند او انك تخلي الظهر بتاعك مسطح او ضاغط على الايد اللي موجوده من وراك. ركز معايا وبص، هتلاقي في حركه صغيره ظاهره قدامك، وهي دي اللي احنا عاوزينها. احنا عاوزين نعمل الحركه دي ونثبت فيها. طيب بثبت فيها قد ايه؟ بثبت فيها من 3 ل 5 ثواني. بعملها كم مره؟ مرتين في اليوم. طيب من 3 ل 5 ثواني اقدر ازودها؟ لو قدرت تزود ل 10 ثواني مفيش مشكله. لازم تاخد بالك وانت بتعمل التمرين ده ان الحوض هو اللي بيلف، ان العضلات الاماميه مش شغاله، وان عضلات بطنك هي اللي شغاله. ده اول تمرين. بالنسبه لتاني تمرين وهو البلفيك روكينج، وجايه كاني بمرجح الحوض مره لفوق ومره لتحت. طيب احنا عرفنا المرجح الحوض علينا او لفوق عملناها في التمرين اللي فات، وهو ان انا بتخيل ايد ورا ظهري وانا بلف الحوض في اتجاهها. طيب العكس بقى، وهو ان انا بلف الحوض في الناحيه العكسيه، بتخيل ان نفس الايد اللي ورا ظهري هي موجوده مكانها وانا بحاول اعمل لها تانل او اخلي في مساحه تحت، بحيث بدل ما انا ضاغط على ايدي قوي لا ببعد شويه. ولازم تركز ان بطنك او ان الحوض مره بيلف لورا في اتجاه راسك ومره لتحت في اتجاه رجليك، وبتعمل الموضوع ده كنظام عدات مش نظام ثبات. بتعد في الموضوع ده من 5 ل 10 عدات. قدرت تستحمل ممكن تكمل 12 13 عده، بتعملهم مرتين في اليوم. بالنسبه لتالت تمرين وهو باستخدام الكوره، يا ريت تكون كوره كبيره مش كوره صغيره. طيب انا ما عنديش كوره، ممكن احط بالرجلي البلوك اللي انت شايفه ده، او مش فيش ده ولا ده، ممكن نلجا للمخده عادي خالص. التمرين اللي كنا بنعمله لتقويه العضله الضامه، ولكن هنا هيكون ليه استخدام مختلف شويه. وانا مبدئيا ببدا في الموضوع ده واحط رجليا واضغط واعمل ايزومتريك كونتراكشن. طيب تمام، دي اول خطوه وسهله باذن الله هقدر اعملها. طبعا احنا عارفين الايزومتريك كونتراكشن بستخدم 40% من قوتي. طيب لقيته سهل، ببدا اصعبه بقى شويه. ولازم تاخد بالك معايا ان الجراديويشن في التصعيد مش هيكون سهل، مش منتظر منك انك تعمل لي كل ده من اول مره. انت ابدا لي بس ستيب باي ستيب كده، وخد لي خطوه خطوه. قدرت تعملها خير وبركه، ما قدرتش شوف انت وقفت لحد فين واستمر فيه فتره. تمام. طب ابدا لي باول تمرين عرفنا بيتعمل ازاي. قدرت اعمله، ببدا اعمل بلفيك تيلت، وهو عباره عن ان انا بلف الحوض لورا وبعدين بضغط. طب انا كده صعبته. قدرت اثبت في الموضوع ده فتره اطول، ببدا اصعبه عن طريق ان انا برفع رجلي 90 درجه كده هيب وني، او 90 درجه في الحوض وفي الركبه، وبثبت في الوضع ده. لازم تاخد بالك انك بدات الحركه ببلفيك تيلت او انك لفيت الحوض لورا، وبعدين رجليك الاثنين اترفعوا بالشكل ده وبتضغط على البلوك او على الكوره او على المخده اللي انت حاططها. زود صعوبه كمان بقى، انت ما شاء الله قدرت تعمل دي كمان. بتزق برجليك من ناحيه الركبه عليك، وبايدك بتقفل الركبه بحيث انك تعمل ايزومتريك كونتراكشن.
ودي اصعب مرحله، لو قدرت تعملها تثبت فيها من 3 ل 5 ثواني، قدرت اثبت ل 10 ثواني. ودي طبعا اخر مرحله ومش منتظرك انك تعملها. ابدا الموضوع واحده واحده، ابدا في المره الاولانيه من 3 ل 5 ثواني، قدرت زودها ل 10 ثواني، صعبها مرحله كمان من 3 ل 5 ثواني، قدرت خليها 10 ثواني، المره اللي بعدها من 3 ل 5، وهكذا الى ان تصل الى اخر تصعيب او اخر شكل من اشكال التمرين ده. رابع تمرين وهو تمرين بيستهدف عضله الاوبتيريتور انترنس، ودي مهمه كده للناس اللي في الميديكال فيلد، لازم ناخد بالنا ان الاوبتيريتور انترنس مسؤوله عن ان الهيد بتاعت الفيمر او راس العظمه بتاعت الفخذ ان هي تستقر في الاستابيولم او في عظمه الحوض، فالاستقرار ده مسؤول عنه العضله دي، بالاضافه ان في بعض الالم اللي بيبقى موجود في منطقه الحوض بيكون مسؤول عنه برضو العضله دي، فانت لازم تاخد بالك ان احنا بنستهدف العضله دي في التمرين. انسى الجمله دي. طيب التمرين بيتعمل ازاي؟ بتنام على ظهرك بنفس الشكل، بتحط الكوره او المخده او البلوك ما بين رجليك، وهنا بتعمل حركه عكسيه، الركبتين بيضموا على بعض والكعبين بيبعدوا عن بعض. الكعبين ما بيبعدوش، هما الكعبين بيزقوا لبره بس هما ثابتين على الارض، وده الايزومتريك كونتراكشن، فانا بزق من فوق وببعد من تحت. بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 ثواني، قدرت اعمله زي الفل خليهم 10 ثواني مرتين في اليوم. بالنسبه لخامس تمرين هو عباره عن ان انا بجيب الحزام، والحزام هنا مش بربطه حوالين الركبه زي التمرين اللي فات، لا احنا بنربطه حوالين كعب رجلي من تحت، وببدا انام على وشي وبحاول برجلي من فوق الكعبين يبعدوا عن بعض، كده كده مش هيبعدوا، انا رابطهم بحزام، ومنطقه المؤخره او المنطقه الخلفيه بحاول امسك نفسي كاني همسك نفسي ان انا اعمل حمام مثلا، واضم عضلتين المؤخره كاني بضغط على التيل بون او بضغط على العصعص من تحت، فانا بعمل نفس الحركه العكسيه، من فوق ببعد لبره ومن ناحيه المؤخره بضم لجوه، وبثبت في الموضوع ده من 3 ل 5 ثواني. قدرت اعمله؟ لا تمام، توصل ل 10 ثواني. لازم تاخد بالك ان العضلات دي بشكل عام ضعيفه، فانت ما تنتظرش ان الموضوع يبقى سهل، بالعكس هيكون فيه شويه صعوبه في البدايه. نهاية لازم أأكد للمرة التانية إن التمارين دي مش سهلة خالص، بالعكس أنت هتحس برعشة، هتحس بصعوبة، مش بعيد يجيلك شد عضل وأنت بتعمل التمارين حتى، لأن العضلات دي صغيرة جدا وفي مناطق صغيرة ومش بتتقوى بسهولة، فلازم تاخد بالك إن في البداية الموضوع مش هيكون سهل. ابدأ بالموضوع واحدة واحدة من 3 ل 5، يعني ممكن تعمل 3 ثواني في الأول، تصعبها ل5، تصعبها ل10، وبعدين تدخل على التمرين بشكل تاني أصعب، وهكذا. خد الموضوع خطوة خطوة، ما تنتظرش إنك تعمل كل حاجة من أول مرة. التمارين مهمة للأسباب الأولى، التمارين مهمة للأسباب التانية، سواء تقوية القدرة الجنسية مثلا، أو من أسباب سلس البول أو التبول اللا إرادي أو الناس اللي عاملة عمليات أو. كان معاك دكتور أحمد الشامي، ولو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. سلام عليكم.